अब मैं दावत क़िरात देता हूँ फ़र अव्वल के मुसाहिम नंबर 3 उसामा मोरगिरी मुताल्लिम दर्जा अरबी हफ्तुम को कि मौसूफ आएँ और बिरिवायत अबिल हारिस अनिल किसाई मिन किताब शातिबिय्या तीनों कैफियत में किताब मुक़द्दस की तिलावत पेश करें। अभी हमारे जो मौसूफ पढ़ कर गए उनके लिए उस्ताद मोहतरम कारी रिजवान साहब दामद बरकातुम की जानिब से कीमती इत्र की शीशी, कारी फारूक साहब कराड़ की जानिब से एक इत्र की बोतल, एक साहिब खैर की जानिब से 500 रुपये, कारी तनवीर साहब की जानिब से 100 रुपये और एक खूबसूरत पैकेट मौसूल हुआ है। मौसूफ आकर हासिल कर लें। أنا أقرأ برواية أبي الحارث عن الإمام أبي الحسن علي الكسائي من طريق محمد بن يحيى البغدادي من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
وسل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. ما شاء الله. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولي عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه. وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا بقميصي
بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى أوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلي ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الفتح فارس بن أحمد الفارسي وقرأ على عبد الباقي بن الحسن وقرأ على زيد بن علي وقرأ على البطي وقرأ على محمد بن يحيى البغدادي وقرأ على أبي الحارث وقرأ على الإمام أبي الحسن علي الكسائي رحمهم الله تعالى. माशाअल्लाह ये थे उसामा मोरगिरी। अल्लाह ताला मौसूफ के पढ़ने को बेइंतहा कबूल फरमाए और मज़ीद तरक्कियात से नवाजे। मौसूफ अपने तालीमी सफ़र के आखिरी मरहले में हैं। अल्लाह ताला मौसूफ को तादम हयात खिदमत कुरान के लिए कबूल फरमाए। काम हमारा ज़िंदगी भर खिदमत कुरान हो, काम हमारा ज़िंदगी भर खिदमत कुरान हो। फ़हम कुरान दे इलाहा नूर इरफान दे हमें।